أحسنت، لقد حفظت الطريق بسرعة مذهلة، تستحق مكافأة. هيا قف، سنأخذ قسطا من الراحة وتتناول وجبة شهية. تفضل، ألست جائعا؟ تريد أن أكمل لك قصة حمار العزير؟ عندما وصل إلى المقابر قال العزير متعجبا من قدرة الله، أنى يحيي هذه الله بعد موتها؟ وما أن أتم الجملة حتى سقط في مكانه ميتا ومات حماره في نفس الساعة. هل سمعت بنبأ اختفاء العزير؟ نعم، سمعت أنه لم يعد من ليلة أمس. ربما صادف بعض الأشرار فسطوا عليه وقتلوه. لا يملك شيئا ليسرقه الأشرار، ثم إن لديه قدرة عجيبة على تحويل الشر إلى خير في نفوس الناس. كثير من المؤمنين بالنبي عزير سيذهبون للبحث عنه. هل ستذهب؟ لا، لن أعطل تجارتي وعملي دون مقابل. وأنت؟ سأكون معهم بالتأكيد. إن الباحثين يحتاجون إلى دواب وحمير تنقلهم في رحلة البحث. هي فرصة جيدة لتجارتي. هل ستبحثون في المقابر أيضا؟ يجب أن نفتش في كل مكان، لكن دخول المقابر ليلا أمر مخيف. معك حق، سنكتفي بالنداء، ولو كان نائما فسيستيقظ ويرد علينا. سيدي عزير، سيدي عزير، يا نبي الله! لا أحد يجيب. ربما كان مصابا، لا يقدر على السير. ولا يقدر على الكلام أيضا. لا تضيعوا الوقت، إنه ليس هنا. هيا نبحث في مكان آخر. ومرت 40 عاما على اختفاء نبي الله العزير، ونسي أكثر الناس سيرته. حزيائيل، ألا زلت على قيد الحياة أيها المسن الطاعن؟ ليس هذا وقت المزاح، إن الحرب آتية لا محالة. هيا، يجب أن نفر إلى أرض أخرى. نعم، إن الأعداء كفار ولا يعرفون الرحمة. إنهم يحرقون نسخ التوراة في كل قرية يدخلونها. وماذا تنتظر لتهرب؟ ها؟ الناس يحتاجون إلى حمير ودواب للسفر، وسوف أظل هنا حتى أبيع كل ما لدي. سوف تموت في حرب بخت نصر أيها البخيل. الأعداء قادمون، إنها الحرب. السلام عليك يا ولدي. اذهبي يا جدتي من هنا، صاحب القصر لا يعطي مالا للمحتاجين. رحم الله من كانت هذه أرضه. اسمعي أيتها السيدة، لقد حكيت لي هذه الحكاية 1000 مرة. كان هنا مسكن نبي اسمه عزير، ولكن هذا منذ 100 عام. مهما تغيرت السنين الأصل يبقى يا بني، والخير يدوم. أنت امرأة مخرفة، اذهبي بعيدا. لماذا تريد طردي من هنا؟ إنني أنتظر عودة سيد العزير، أريد فقط أن أطمئن عليه وأقوم بخدمته عندما يعود.
وبعد 100 سنة عادت الحياة إلى نبي الله عزير، ووجد أمامه كائنا من نور جليل. قال له: كم لبثت نائما يا عزير؟ أجاب: لبثت يوما أو بعض يوم. قال: بل لبثت 100 عام. انظر إلى حمارك يا عزير، تأمل ما بقي من تراب عظامه، ثم انظر كيف يأمر الله الموتى أن يعودوا إلى الحياة، ومجرد الأمر وحده. انظر كيف يبحث التراب عن التراب، ثم انظر كيف يكسوه الجلد. انهض أيها الحمار الميت منذ 100 عام. أمرك أيها الملك الجليل. ما هذا؟ طعام سيدي على حاله لم يفسد. كيف؟ متنا 100 عام تحول فيها جسدي إلى تراب، وبقي عصير العنب على حاله. كيف؟ نظر عزير عليه الصلاة والسلام إلى السماء ثم قال: أعلم أن الله على كل شيء قدير. لقد تغير شكل السوق وشكل البيوت وملابس الناس، لم يبق على حاله إلا نحن الحمير. نهوقة نهوقة، أنا حمال. معذرة، لا أعرفك. كيف لا تعرفينني؟ لقد تقابلنا منذ 100 عام. 100 عام؟ تتصور أن عمري 100 عام؟ سامحك الله. آسف، ظننتك حمارة أعرفها، اسمها نهوقة. انتظر، هذا اسم جدتي التي عاشت في زمن نبي الله عزير. أنا حماره، لقد مت مع سيدي منذ 100 عام، ثم بعثنا اليوم. لماذا تضحكين يا حفيدة نهوقة؟ لديك خيال عجيب، لم أسمع هذه النكات من قبل. إنها الحقيقة، صدقيني، لقد مت 100 عام وعدت للحياة. صدقوني، إنها الحقيقة. يا لكم من حمير. يا جدتي، أرجوك ابعدي من هنا ولا تؤذيني بوجودك. ما الذي يضايقك من مروري ببيت سيد العزير؟ لم يعد بيت سيدك، مات عزير منذ 100 عام ونسيه الناس. هذه الرائحة أعرفها، كأنها رائحة هانم. هذا الحمار يذكرني بحمار سيدي، له نفس التصرفات. يا إلهي، ما هذا الريح الطيب؟ لكأن سيدي يقف أمامي. ابتسم لها نبي الله قائلا: أنا عزير، أماتني الله 100 عام ثم بعثني حيا. صوته، لكن كيف لي أن أتأكد؟ لم أعد أراه. لو كنت سيدي عزير النبي الله، ادعوه أن يرد لي بصري. دعا عزير ربه: اللهم أعد إليها بصرها. سيدي، إنه أنت. الحمد لله. سأبشر الناس بعودتك، سأبشر الناس. هذا أمر لا يمكن تصديقه. لا تنسى أن العزير نبي، والأنبياء تحدث لهم معجزات.
وما الذي يدرينا أنه أصلا عزير وليس رجلا مدعيا؟ لقد دعا للعجوز فعاد إليها بصرها. هذا ليس دليلا كافيا، قد يكون طبيبا ماهرا أو ربما يكون ساحر. ما رأيك يا كبير الحكماء؟ كان العزير يخبئ نسخة من ألواح التوراة في حديقة بيته، بحث عنها أجدادنا وبحثنا نحن أيضا عنها ولم نجدها، فإذا كان هو نبي الله عزيرا فليخرج لنا التوراة. هذا هو الدليل الذي نقبله. لماذا جلس الرجل وماذا يكتب؟ يقول إنه يكتب التوراة حتى يضاهيها بالنسخة المخبأة. بدأت أثق به. نعرف أن العزير كان يحفظ التوراة في صدره. سامحنا يا نبي الله، كان علينا أن نتأكد من شخصيتك. أنا لم يساورني الشك لحظة واحدة. سبحان من يحيي ويميت. عاش العزير معجزة عجيبة. أنا كنت حمار عزير، والمعجزة حدثت لي أنا أيضا. ألا أجد قليلا من الاهتمام؟ سيدي ينهض، لقد أتم الكتابة. وكيف لنا أن نعرف أنها لوحات التوراة؟ هذا صحيح، لا يوجد بيننا من يعرف التوراة. انتظر، إنه يشير إلى هذه الشجرة الكبيرة، احفروا تحتها. إنها نفس اللوحات. نعم، إنها التوراة التي ضاعت من صدورنا. ما كنا سنعرفها لولا سيدي عزير. أعتذر إليك يا نبي الله. سامحنا يا نبي الله وانصحنا. عزير نبينا. أموت 100 عام وأبعث للحياة، ثم لا أجد من يهتم بي. يا له من ظلم للحمير. وهكذا عرف الناس أن عزير هو نبي الله. تقصد ابن الله؟ عزير ابن الله؟ أنت لا شك تمزحين. بل أنا جادة يا حمال. الناس من حولنا يقولون عزير ابن الله، والدليل على بنوته أنه بعثه للحياة من جديد. بعث للحياة حتى يرى الناس قدرة الله الواحد الأحد الذي ليس له زوجة ولا ولد. لماذا أنت منفعل؟ أشعر بالألم من أجل سيدي، لن يتحمل أن يكفر الناس أمامه. لقد عاش عمره كله ينصح قومه ويؤدبهم ويعلمهم دينهم، وهم لا يهتمون بنصحه أو تعاليمه، وكانوا ينشغلون عنه باللهو أو التجارة. أنا شاهد على ذلك. هدئ من غضبك يا حمال. كيف أهدأ؟ كيف؟ لقد جعلني الله آية للناس. موتي ثم بعثي آية. الناس تركوا الآية وصدقوا أكذوبة من اختراعهم. لا يوجد أبناء لله، لا يوجد. هذا افتراء وكفر. أعذرك، لك الحق أن تثور، ولكني أخشى عليك من الموت. الموت؟ كان الموت راحة، كان نوما طويلا هادئا ليس فيه مثل هذه المنغصات. حمال، إلى أين أنت ذاهب؟ إلى مدينة الموتى، إلى المقابر. سأبقى بجوار الشواهد حتى تحين ساعتي. الناس هناك لا يعرفون الكذب، الناس هناك لا يعرفون الكذب.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام، فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. رأى الناس بعث الموتى أمامهم، وعاد إليهم نبي الله العزير عليه الصلاة والسلام، وعادت إليهم التوراة التي أضاعوها وأهملوا العمل بها. لم يلتفتوا إلى كل هذا الخير، وراحوا ينسجون الأساطير ويرددون الخرافات، مدعين أن عزيرا ابن الله، تعالى الله علوا كبيرا. وهكذا عاش جدك قديما معجزة لم يلتفت إليها إلا قليل من أصحاب العقول.